كل نوبة من البيت، وأغير ألوان الحيطان، وأسقي الورد الذي كان كاد أن يذبل في حديقتي، وأقطف أجمله وأوزعه في جميع أركان الجنة. سوف أعيد ترتيب أوراقي المبعثرة، تلك التي كتبت فيها كل ما كان خالدا في ذاكرتي. ونفضت الغبار عنه وعن هواي وهواه، وأنشر القصائد التي خبأتها طويلا تحت سريري وطويتها في خزانتي. سأملأ الأجواء حول بيتنا بالموسيقى والأهازيج والألوان البهجة. غدا سأخرج في موكب من الطيور والقطط التي تحبينها وجميع الحيوانات الأمينة، ونطلق البالونات مكتوبا عليها بناء الحب ومداد العشق ونقش اللهفه. غدا سنغير التاريخ معا ونغير السحر، ونعتلي عروش الغرام وذرى المحبه. غدا تعود الشمس لدورتها، وتعود اسرار الايام،